عليكم المتبعين ديالي، لاباس عليكم بخير؟ دايره اموركم مزيان؟ انا غندير لبنتي كيكه. نتوما عارفين ما كتاكلش القمح وداكشي، غندير لها كيكه ديال الذره ان شاء الله. تبعوا معايا. بسم الله. بيضه، نص كاس ديال سنيده، دابا غندير الزيت، ليمون، فاني، ندير فانية، الذرة، نديرو فوق البارد درنا من قبل. بسم الله. صافي دابا الكيكه ديالنا هي وجدات. فاش غطيب ان شاء الله نتلاقاو. صافي الكيكه ديالنا هي طابت ديال بنتي. يلا قربي معايا باش دابا نذوق عليها. بسم الله. دابا نخليكم بين ما كملت الكيكه ديال بنتي ونكمل معاكم الفيديو. صافي الكيكه ديالنا هي وجدات. شوفوا كيف جات زوينه تبارك الله. نفرحها مسكينه حتى هي. فاش كدير لها شي حاجه كتفرح، كتموت بالفرحه. ايوا غنخليكم على خير، وما تنساوش تدعموني باللايك ديالكم.